وأنت يغمرك التعب، أدرك أنك لست قدره حتى مظهر الغضب. والله لو وقع الغبار على قميصك لارتمى قلبي عليك واضطرب. ما زلت أمشي خلف خطوك واثقة إني حظيت بخير جد. يا جدي لحبك قلت حروفي، ولمدحك أنشدت سطوري، ولمجدك ترنم سروري. أنت أول صفحة من حبي ترفرف فيها في قوعة قلبي. أنت أول كلمة من عطايا أورقت في سطوري. أنت أول دمعة حنان تدفق من عيني. أنت أجمل ضحكة هنيئة أبحرت كالزور في وجدائي. أنت أول لبنة من أمل تبني طموحي. أنت أجمل نجمة دفاع وغضاءة في سمائي. يا جدي أنت حبي الأول والتي تغيرها للقيادة والريادة إلى أنه اتصف بصفات أخرى. كل من يتصف بها المرأة والاتصافات بالجد والحزن. فقد كان أبا الفنون ورجل العاطفة طيب القلب لأبعد حد من في تصوره، ولذلك أحبه. كل من أعرفه صغيرا كان أو كبيرا صديقا كان أم عدوا. جدي بعد فوزك أتمنى لك الصحة والعافية الدائمة، والذي قد أعطاك وأن تستمر في طريقك وأن تبقى كما أنت رجل النزاهة والحق، وأن تخدم البلد على أكمله ووجهه، فالنتيجة تثبت أنك أهلا لها من حبك. بنسيب احنا وكل الجماهير يا ابو العابد.